تحياتي إلكم. بتتمة حديثنا عن موضوع الشقيقة، وهو موضوع كتير طويل وشائك ومعقد، ليس كما يبدو للناس. الشقيقة مرض مرهق ومنهك، ولكن بقدر ما هو متنوع الأعراض وبقدر ما هو منتشر، بقدر ما في عوامل متداخلة بتأثر على المصاب بالشقيقة، تتعلق بالبيئة المحيطة، بالطقس العام، حتى بالبيئة العمل، ببيئة البيت، وبتفاعلاته الداخلية مع ذاته، بتفاعلاته الداخلية مع الطعام، مع الهواء، مع الماء، من النوم إلى آخره. كل هاي العوامل إلها علاقة كتير بالنسبة للشقيقة. بقدر ما الإنسان إذا عرف نفسه بالطريقة اللي حاشرحها هلأ، وقدر يعمل جدول النوبات تبع الشقيقة مشان يعرف حاله كيف بيتأثر وبيتفاعل مع كل هاي العوامل، لما بيوصل لمرحلة هو عرفان نفسه حقيقة، بيقدر يعيش حياة مرتاحة أكتر بكتير مع نفسه ومع المحيطين فيه اللي كتير لاصقين فيه بحياته، ومع المجتمع بشكل عام، لأنه بصير بيعرف حاله بالضبط شو هي الأشياء اللي بتتعبه وشو الأشياء اللي هو حقيقة بيقدر يحورها لحتى يخف توتره منها. لكن دائما تذكروا إنه الإنسان هذا بيحتاج لمساعدة المحيطين فيه، ما بيقدر لحاله إذا كان عايش بضمن عائلة إنه يحل هذا الموضوع. جدول الصداع هو أو جدول نوبات الشقيقة هو جدول فيه 4 عناصر أساسية. العنصر الأول هو تاريخ حصول النوبة. كل ما تكررت النوبة بنحط التاريخ. لازم نتذكر إنه إذا مر 24 ساعة على انتهاء النوبة وظهرت أعراض جديدة فهي نوبة جديدة. ضمن ال 24 ساعة حتى لو أخذ مسكن أو راح نام وصحي ضمن ال 24 ساعة لا تعتبر إنه هي نوبة جديدة، ما تزال نفس النوبة ممتدة، وقد تمتد النوبة حتى الشهر. العنصر الأول هو التاريخ. العنصر الثاني هو شدة النوبة. بنقول عليها شديدة كتير ببساطة إذا عطلته عن عمله، يعني طالب بالمدرسة اضطر يروح على البيت، موظف اضطر يطلع على السيارة ياخد غفوة 10 دقايق، اضطر يروح ياخد إجازة، اضطر يروح ياخد إبرة، هي نوبة شديدة عطلته عن عمله. أما إذا كان قدر ياخد مسكن ويضل بعمله فهي متوسطة. إذا مرقت النوبة خفيفة بدون ما ياخد مسكن لكنها موجودة فهي خفيفة، لا أخذ مسكن ولا ترك عمله. هذا أبسط تصنيف لشدة النوبة. المدة طبعا واضحة، بنقيسها بالساعات بالأيام. وأخيرا الملاحظات. جدول الملاحظات هو أهم واحد، متعلق بالعوامل اللي حصلت آخر 24 ساعة وأدت لظهور هاي النوبة، وساعتها بنقدر نربط ما بين التاريخ والعوامل اللي حصلت، ونقدر نعرف بالمناقشة مع طبيبنا أو مع العائلة كيف نتفادى هاي العوامل. هذا الجدول كتير مهم، كل إنسان عنده شقيقة يعمله، يحط 4 بنود ويشاركوا في هذا الجدول، إما الزوجة أو الأولاد أو الأم والأب إذا هو موجود، وحتى بالعمل إذا ناس أصدقاء لاصقين فيه يتحدث معهم عن هذا الجدول أو عن العناصر اللي بلاقيها متعلقة بالعمل مشان يقدر يحسن جو عمله. كتير مهم هذا الموضوع نعمله، وبحلقة قادمة بحكي لكم أنا كيف بتعامل مع الجدول حسب العوامل. هذا الجدول إذا أنفق عليه الإنسان 2 إلى 4 أشهر يملي فراغاته بمنتهى الجدية والاهتمام، كتير بيرتاح طول حياته، بصير بيعرف حاله هو شو اللي بيتعبه وبيعمل له الصداع، وبيعرف يتحدث مع الآخرين إنه كيف يقدروا يريحوه وكيف يفسروا تبدلات الشخصية المفاجئة اللي بتطرأ عليه. يعني فجأة بصير غضبان، بالأصل هو إنسان عنده طاقة وعطاء وبيساعد الكل وبيحب الكل وبده الكل مرتاحين، لكنه فجأة بيفقد الطاقة اللي عنده، بصير إنسان آخر. وهذا حقيقي عند الناس اللي عنده شقيقة، بصير بداخله إنسان تاني، ممكن تستمر هي الأزمة ساعات أو أيام ليس ما يستعيد الطاقة تبعه. كتير هو بيحتاج لمساعدة الآخرين، لكن كل إنسان بده يساعد نفسه قبل ما يساعد الآخرين على تحديد أولوياته وتحديد العناصر اللي بتتعبه ضمن هذا الجدول. ولما بيعمل الجدول بيرتاح طول حياته. فاستنوني بالحلقة القادمة لأحكي أنا كيف منرتب هذا الجدول، كيف نستفيد منه. وهي هي الطريقة الأولية والأسهل والأرخص والسحرية لحتى مرضى الشقيقة يرتاحوا بحياتهم. وأهلا وسهلا فيكم.